الحكومة في واحد العدد ديال les projets اللي كاينين. تكلمنا على البرامج الحكوميه، تكلمنا على البرامج اللي كتهم المواطنين، اللي هي يعني الاشكالية والمشاكل اللي كنا يعني مرينا بها في هاد 10 ايام الاولى ديال رمضان، اللي كتهم التضخم و l'inflation. وكيظهر لي بانه كانت هذه الايام الاخيرة يعني شروحات بما يخص المواد والمنتوجات الفلاحيه، فهي الفلاحة تعرضت لواحد اولا لقلة الماء، وتعرضت كذلك الاشكالية ديال la semence اللي طلعت لها الثمن ديالها، وكذلك ديال les produits phytosanitaires و l'azote اللي تقريبا كانت ضربوا في جوج ولا في ثلاثة الاثمنه ديالهم، اللي خلات انه التكلفة طلعت. ولكن رغم كل هذا كيظهر لي بانه مع الاخوان الفلاحة.